إذا نتابع إن شاء الله تعالى الكور ديالنا الحصة الثانية اليوم الأربعاء. بيان سور كنا وقفنا في النوع الثاني ديال الكابل اللي هو كابل كما قلنا بير دورسالي. شفنا يعني الكابل اللي هو كابل دروا، شفنا الاستعمالات ديالو، الطريقة ديال البرونشمون ديالو. غادي ندوزو للنوع الثاني اللي كيتسمى الكابل كروازي. وهذا الكابل كروازي امتى كنستعملوه؟ إلا بغينا نليو اون جينيرال دائما عقلوا عليها، كنبغيو نليو دي زاباراي اللي هما بحال بحال. مثلا بغيتي تليي سويتش مع سويتش بواحد الخيط، غادي تستعمل كابل كروازي. الا بغيتي تليي هاب مع هاب، نفس الشيء كابل كروازي. pour lier routeur à un routeur, la même chose, câble croisé. Pour lier PC à un PC, la même chose, vous utilisez câble croisé. Et pour lier hub à switch, vous utilisez câble croisé. غادي تقول لي الهب والسويتش مختلفين، وي مي تقريبا لو ترافاي ديالهم بحال بحال، دونك ما كاينش مشكل بحال الهب بحال السويتش. دونك هنا ممكن نبرونشيو هب افيك سويتش توجور افيك كابل كروازي. اذا هادو هما الاستعمالات في ممكن نستعملوا الكابل كروازي. كيفاش كنبرونشيو الكابل كروازي؟ فوالا كما كتشوفوا عندكم هنا في الشيما. الوغ الكابل كروازي دائما عقلو كنكروازيو، يعني آه الواحد مع الثلاثة والجوج مع الستة، عقلوا عليها. ما تبقى تيبقاو في نفس الترتيب. اوكي، دونك انا نحاول نشوف لكم شيما اخرى، لان هذه نورمالمون كروس اوفر هذه ديال 100 ديال يعني 1 جيجا ايثرنت هي اللي كنديروا فيها هذا البرونشمون. مي بالنسبه يعني الكابلاج عادي، دونك تنديروا كما قلنا الان الواحد مع الثلاثه، بمعنى اللي تيكون عندك هنا رقم واحد، هنا في الجهه الاخرى غادي يكون هو رقم ثلاثه، والعكس كذلك، اللي هنا رقم واحد هو اللي غيكون هنا رقم ثلاثه. اوكي، وبالنسبه للجوج كنديروها مع السته، اللي هو رقم جوج هنا في الجهه الاخرى خص يكون هو السادس، واللي هو رقم جوج هنا غيكون في الجهه الاخرى هو السادس. ما تبقى غتخليهم ديريكت. اوكي، دونك ماشي بحال هذا الشيء اللي عطيتكم، كما قلت لكم هذه خاصه بالجيجا ايثرنت، يعني تيكونوا الفيتاس جيجا. اما الا كنا غنستعملوا 100 في الغالب 100 ميجا بيت بار سكوند، وهي في الغالب اللي كاينه في ليزورديناتور، كما قلت لكم تنقلبوا غير الواحد مع الثلاثه. دونك اللي كيكون في الجهه واحد هنا في الجهه الاخرى غيكون هو الثالث، ونفس الشيء في الجهه نفس بالانفيرس نفس الشيء. واللي تيكون رقم جوج تيكون في الجهه الاخرى هو 6، وهنا اللي غيكون رقم جوج غيكون هنايا هو رقم 6. ما تبقى يعني الخمسه غادي يكون ديريكت، السبعه تيكون ديريكت، الثمانيه تيكون ديريكت. صافي، هذا هو الكابل كروازي اللي كما قلنا. انا كنتي بغيتي تستعمل كابل كروازي يعني في لوكا ديال يعني جيجا ايثرنت، دونك غتستعمل هذا البرونشمون، يعني الواحد مع الثلاثه نقولوا، جوج مع السته، اوكي، الربعه مع السبعه، اوكي، الربعه مع السبعه، الخمسه مع الثمانيه، خمسه مع الثمانيه، يعني كل شيء كنديروه هنا كروازي بالنسبه للجيجا ايثرنت، يعني تتكون 1 جيجا بيت بار سكوند في لا فيتيس ديال الترانسفير ما بين لي دو ريزو. صافي، اذا حتى تشوفوا بيان سور انا نعطيكم الشكل ديال 100 كما قلت لكم، اللي تيكونوا غير مبرونشين غير يعني الواحد الثلاثه والجوج مع سته. اوكي سي بون، دونك فوالا عرفنا هاد الكابلاج بيان سور التيب ديال لي كابل. وبالنسبه للكابلاج ريزو، غادي ندوزو دابا هنا لي تيب دو كونيكسيون رونكونتري في لو ريزو، يعني اشنا هما الانواع ديال لي كونيكتور اللي تيمكن لك تلقى في لي ريزو. دونك بالنسبه لهذا الكابل اللي قلنا اللي كيتسمى البير تورسالدي، كنستعملوا فيه الكونيكتور معروف اللي كيتسمى كونيكتور ار جي 45، كونيكتور ار جي 45. كاين واحد بحالو ولكن هو تيكون صغر منه واحد شويه، اللي كنستعملوه بالنسبه للتليفون، هذا كيتسمى الار جي 11، ار جي 11 بحالو، غير هو تيكونوا فيه غير 4 ديال السنات. هنا هذا فيه 8، الاخر تيكونوا فيه غير 4، كيتسمى الار جي 11، ار جي 11 خاص بالتليفون. دونك حنا بالنسبه للريزو اللي كنستعملو هو هذا اللي فيه 8، هذا الكونيكتور تيدير تقريبا 2 دراهم، اوكي 2 دراهم للواحد. دونك بيان سور تيكونوا فيه 8 ديال لي فيل. دونك كنقادو هذوك لي كولور هنا وتندفعوهم هنا، وكتجيب واحد البانس اللي كي ابويي على هاد النحاسات اللي كاينين هنا، صافي الكابل تيولي شاد في هذا الكونيكتور كما شفتوا، بحال الشكل ديال يعني الكابل اللي شفنا هنا مصايب ديجا بحال هذا الشكل هذا، كنظن واضح.
اوكي دونك النوع الثاني اللي دوينا عليه قبيله هو الترانسيفر. هذا هو الشكل ديال الترانسيفر كما قلت لكم. هاد الترانسيفر اللي قلنا كيتستعمل في الكابلاج دي باس 5، وقلنا الدور ديالو هو يعني permet de la conversion des signaux analogiques en signaux numériques. Voilà, donc il permet de raccorder un équipement, ou une station, par exemple, au bus Ethernet lorsqu'il s'agit de câblage DIVAS 5. البريز تي بي ان سي هذا اللي شفناه تا هو قبيله، تي بي ان سي شفناه كيتستعمل في الكابلاج ديال دي اس بي 2. Donc, il permet de connecter un équipement, une station, par exemple, au bus Ethernet lorsqu'il s'agit d'un câblage 10B2. Donc, déjà, دوينا عليه قبل في الحصة اللي قبل. هنا هذا بيان سور بحالو، دونك هذا هو اللي كيتبرونشا يعني مع يعني بالنسبة لكارت ريزو BNC كنبرونشيو مع l'ordinateur, le câble, le connecteur. Il permet d'effectuer une adaptation, voilà, euh, impédance à chaque extrémité du réseau, un bouchon, et donc à prévoir pour chaque extrémité du bus Ethernet lorsque ce dernier est composé de câbles DIVAS 2 ou DIVAS 5. إذا في الاكستريميتي في الاخر ديال الكابل هنا كما قلت لكم كنبرونشيو هذاك البوشون تيرميناتور اللي قلنا هو عباره على واحد لا ريزيستونس ديال 50 اوم. فوالا دونك هذا سي ان كونيكتور بي ان سي، دونك تقريبا بحال الراس ديال لونتين ديال التلفزيون، مي با اكزاكتومون مي قريب ليه تقريبا. اوكي فوالا سي كيتسمى كونيكتور بي ان سي. دونك هذا قلنا حنا شفناه ديجا كيتستعمل يعني كما قلنا il permet donc il est positionné directement à l'extrémité d'un câble coaxial afin de pouvoir raccorder soit un transceiver ou une prise TBNC ou un bouchon terminateur. Voilà, donc غادي ندوزو سي بون، ندوزو دابا النوع الثالث ديال لي كابل اللي هو كابل ا فيبر اوبتيك. دونك لي فيبر اوبتيك كتسمعوا بهم دابا حاليا بزاف. دونك لي فيبر اوبتيك دونك بيان سور كيعطيونا لا بوسيبيليتي باش تكون عندنا واحد الكونيكسيون سريعه. اوكي لي فيبر اوبتيك ما كينقلوش يعني لي سينيو الكتريك نيميريك او انالوجيك نو، مي كينقلوا لنا يعني ومضات ضوئيه، وهذاك الضوء في الغالب تيكون عباره على لازير، يعني ضوء لازير. اذا هنا ما غنستعملوش يعني سينيال الكتريك موجات كهربائيه، ولكن غادي يكون عندنا يعني des impulsions si vous voulez lumineux sous forme de lumière voilà de type laser اللي كتنتقل دون دي تويو بحال الشكل ديال دي تويو. هذاك اللازر هذاك كيمشي بواحد السرعه كبيره، وهذا اللي كيجعل يعني الكونيكسيون كتكون بواحد الشكل سريع في هذا النوع ديال الكابلاج بالفيبر اوبتيك. و en même temps هو خفيف يعني ما ثقيلش بحال الكابل العادي، بحال الكابل ديال البيرتوس هادي خفيف، يعني زيديه في الوزن غادي تلقاه خفيف. اوكي بيان سور يعني ما عندوش تاثيرات خارجيه، ماشي بحال الشكل ديال يعني الكابل بيرتوس غادي قلنا الا كان دايز حدا شي خيط ديال الضوء يمكن هذوك لي غايون الكترومغنيتيك ياثروا على لو سينيال اللي كاين في الكابل. مي هنا بالنسبه بور لي فيبر اوبتيك نو، دونك يا با دو بروبليم واخا يدوز عندنا حدا شي خيط ديال الضوء ما كاين حتى شي مشكل، لان هنا ما عندناش ان سينيال الكتريك، اون سولمون دي زامبيسيون ليميير. دونك ليميير كما كتعرفوا ما كتاثرش يعني بلي سينيو اكسترن الكترومغنيتيك، دونك يا با دو بروبليم. Donc, on a dit bien sûr qu'il est léger, خفيف, voilà, rapide, voilà, donc il y a pas, donc il ne présente pas donc de problème avec voilà l'extérieur, avec le bruit externe, ok, donc il n'y a pas de problème et c'est très rapide. Donc le câblage à fibre optique est utilisé pour transporter des signaux de données numériques. Ok. Sous forme d'impulsion كما قلنا lumineuse. إذا ما كنقولش لينا هو سينيال انالوجيك مي ان سينيال نيميريك، والسينيال نيميريك ماشي الكتريك ولكن سو فورم د'impulsion كما قلنا lumineuse ضوئية. Il est bien adapté à une transmission de données rapide et fiable. Donc كما قلنا il est très rapide et très fiable. OK يعني l'information كتوصل بواحد السرعة وكتوصل يعني كاملة sans aucun problème. Car le signal est transmis très rapidement et est très peu sensible aux interférences. إذا كما قلنا ما تأثروش عليه هذوك لي زانترفيرونس اكسترن
tels que le rayonnement électromagnétique. Il n'y a pas de problème. Alors, هنا bien sûr on va voir بأن عندنا جوج أنواع ديال les câbles fibre optique. كاينين des câbles اللي كيتسموا câbles monomode وكاين des câbles اللي كيتسموا multimode. câble monomode et câble multimode. Donc les différents connecteurs اللي كنستعملوا بالنسبة للكابل monomode donc كاين جوج أنواع كاين monomode وكاين monomode APC. Alors pour le monomode, voilà donc connecteur de type SC, voilà الشكل ديالو. Connecteur LC, voilà الشكل ديالو. Connecteur de type FC, voilà جوج. Ou connecteur de type ST. إذن هادو هما les quatre types de connecteurs utilisés dans le câblage monomode. Pour le câblage de type monomode APC, voilà donc le connecteur vert, voilà كيما كتشوفوا هنا vert جوج تيكونوا en même temps de type SC. Connecteur LC, donc il n'y a pas de grande différence, bien sûr, comme vous voyez ici, et connecteur de type FC. Donc en général, le monomode APC تكون couleur vert, ok, vert. وبالنسبة للمونومود تكون bleu ou bien jaune. Pour la forme ST كتكون jaune. Pour les autres formes, donc تكونوا de type bleu, couleur bleue. Alors, pour les câbles multimode, donc غادي تلقاو هنا اختلاف كيكون واحد نوار وواحد روج اوكي بالنسبه للاس سي وبالنسبه لل سي دونك تيكون عندنا جوج اللي هما بلون كاسي سي فولي اي بيان سور بور لو اف سي تيكون عندنا جوج نوار لي دو نوار اي بور اس تي بيان سور اون ان نوار ان روج. Bien sûr, هاد الملتيمود on va voir اللي السينيال تيكون فيها لازر هادي كيكونوا رابيد تري تري رابيد وهذاك يمكن ينقل لنا السينيال واحد المسافه بعيده طويله بزاف. On va voir en tout cas, on va voir la différence entre les différents types bien sûr de câbles monomode ou multimode. Voilà, donc là, bien sûr, un tableau qui résume, si vous voulez, donc différence entre les fibres multimode et les fibres monomode. Ok? Donc, les fibres monomode, qui monomode, pardon, multimode, qui sont les réseaux locaux, monomode, qui sont à distance. Donc, c'est rapide. Ok, donc là, je rectifie. Donc, les monomode, les rapides. Ou qui diront une grande distance, longue distance. Ou qui sont le réseau local, multimode. Alors, multimode a été la première utilisée. إذا هذا هو اللي كان قديم هو le multimode هما هادو facile à utiliser mais il a une bande passante limitée. إذا هو سهل في الاستعمال ولكن لا بوند باسون ديالو يعني ليميتي يعني ماشي سريع بواحد السرعة. هذا كنستعملو غير في الريزو لوكال. وإل est réservé aux courtes distances يعني inférieur à 5 كيلومتر. يعني الا بغيتي تبرونشي واحد الماشين ما يكونش ما يتعداش المسافه 5 كيلومتر ممكن تستعمل هاد لي فيبر ملتي مود ولكن السرعه ديالهم كتبقى محدوده مقارنه مع لي فيبر مونومود. فيبر مونومود بلي دو تيب ديالهم يعني مونومود ا بي سي هذا تيكون سريع بزاف والمسافات يمكن تتعدى 5 كيلومتر ممكن توصل حتى ل 60 كيلومتر 60 كيلومتر يعني يقدر يربط لنا دي ماشين في واحد المسافه ديال 60 كيلومتر دونك اون جينيرال supérieur à 5 km. Donc, bande passante pratiquement infinie en théorie. Donc, la théorie, la bande passante est infinie, théoriquement. Mais bien sûr, là, ça dépend du matériel utilisé. Donc, ممكن تلقى يعني واحد البوند باسونت اللي هي كبيره. دونك انا بيان سور vous voyez كتشوفوا انتم راكم تعرفوا دابا لي فيبر اوبتيك يعني البوسيبيليتي اللي كيعطينا على حساب الكونيكسيون. دونك الديبي تيكون عالي بزاف. Euh, bien, et elle est la solution pour les longues distances sans supérieures à 5 km. Donc, هنا bien sûr علاش هنا هادو لأنه فين كاين الفرق هاد لي مونومود كينقلوا لي سينيال اللي تيكونوا كما قلنا هذاك السينيال ليمينو تيكون سو فورم دو غايون لازر. اما هنا تيكون يعني هذوك لي سينيو غير كنستعملوا غير واحد لي ليد هذوك لي ليد مو هذوك البويلات الصغيورين بحال تيكونوا لاصقين في البيسي ولا الخضراء اللي كتشعل كتسمى ليد. دونك هذيك دي زامبيسيون دونك دو ليد يعني لي ليد ليمينو اوكي. وكيكون عندنا في الجهه الاخرى ليد ريسبتريس بيان سور دو ليميير
يعني هنا ما تيكونش عندنا سينيال يعني ليمينو لازير، في حين أن لي فيبر مونومود قلنا كيستعملوا اللازير، وهذا علاش كيجعلهم أن ينقلوا لنا لانفورماسيون à une longue distance donc supérieure à 50 supérieure à 5 kilomètres et qui peut atteindre donc d'environ 60 kilomètres de distance. Voilà. Donc la fibre multimode a un cœur de grand diamètre par rapport à la fibre monomode. إذا إلا شفنا الديامتر هذاك يعني إلا بغينا نقولوا هذا التيو هذا التويو، يعني هذاك الديامتر ديال هاد الميلتي مود تيكون كبير، اوكي. وبالنسبه لهاد المونومود اللي قلنا سريه تيكون الديامتر ديالو تيكون رقيق، هذاك الخيط تيكون رقيق، ديامتر رقيق، يعني باش كيمشي هذاك السينيال لازير تمشي بيان سور يعني في ذاك الكانال بواحد لا فيتيس. Donc, il permet le passage de plusieurs longueurs d'onde lumineuses. إذا علاش سمينا multimode؟ لأن تيمكن ينقل لنا دي longueurs d'onde اللي هما différentes، اوكي، de plusieurs longueurs d'onde. أما بالنسبة للمونومود تينقل لنا غير واحد لا longueur d'onde وحدة، يعني غير une seule longueur d'onde. أما multimode يمكن ينقل لنا plusieurs longueurs d'onde utilisé sur des courtes distances كما قلنا inférieures à 5 km. Voilà, donc بالنسبة للدي ممكن يوصل حتى 100 ميجابيت باغ سكوند، اوكي، sur 300 متر، جيسكا يعني ممكن نوصلوا حتى ل 10 مينيموم 100 ميجابيت باغ سكوند، ممكن نوصلوا حتى ل 10 جيجا بيت باغ سكوند، جيسكا 10 جيجا بيت باغ سكوند. بالنسبة للفيبر مونومود كما قلنا نوتوريز كان مود دو بروباغاسيون، يعني كما قلنا كاين ان سول لونغور دوند غير وحده، نوع واحد ما تيكونوش بليزيور. La longueur d'onde traverse le centre de la fibre. La lumière est réalignée vers le centre au lieu de rebonder sur son bord comme dans le fibre multimode. utilise donc parcourir longue distance 5 كيلومتر. اذا بالنسبه لهنا تصوروا معايا دونك كيكون عندنا واحد السيركل، واحد يعني هنا دونك جي في انسيري pour vous expliquer une forme. فوالا دونك هنا تيكون عندنا يعني هاد التويو على داك لو سينيال، لو سينيال سي فولي دونك تيمشي بهذا الشكل هذا، يعني تيمشي بهذا الشكل هذا، يعني يعني هاد لي بور انترن ديال هذاك التويو تيكونوا بحال الشكل ديال الميروار. اذا السينيال كيضرب في واحد البونط تيمشي للجهه الاخرى، تيعاود ينزل بالضرب اكسيتيرا، كيبقى كيمشي في هذا الشكل هذا، اوكي. بيان سور هذا بالنسبه للملتي مود. بالنسبه للمونومود يعني السينيال تيمشي في لو سونتر، يعني السينيال او سونتر، اوكي، ما تيبقاش يضرب في هاد لي بور بيان سور ديال الكابل. وكما قلنا هاد الكانال تتكون ضيقه، يعني ضيقه وكيمشي فيها لي سينيال في لو سونتر نظن. فوالا دونك غادي نشوفوا بيان سور واحد ريكابيتولاتيف ديال لي كابل. وهذا ريكابيتولاتيف يعني غنديروا فيه واحد المقارنه ما بين هاد الانواع ديال لي كابل اللي دوينا عليهم لحد الساعه. اذا نبداو بالنوع الاول اللي قلنا الكابل اللي هو 10 بي 10 باز 5. دونك التيب ديالو كما قلنا سي كواكسيال. شحال الدي بي ديالو اولا شحال لا بوند باسون ديالو كما قلنا ممكن ناخذوها من هنا هي 10 ميجا بيت باغ سكوند. لا لونغور ماكس اللي نقدروا نوصلوا ليه هو 500 متر، كما قلنا كنشدوها على 5 نضربوها في 100 كتعطينا 500 متر. بور لو كابل اللي هو 10 باز 2 10 بي 2 سي ان كابل كواكسيال، اوكي. الدي بي ديالو تيكون هو 10 ميجا بيت باغ سكوند هنا، و لا لونغور ماكس ممكن نوصلوا ليه نورمالمون كما قلنا سي 200 متر، مي اون براتيك هي 186 متر. بوغ مثلا الا خدينا 10 باز تي، دونك هنا لاحظتوا حنا حافظنا على لا بوند باسونت، مي نورمالمون بالنسبه للفيبر اوبتيك ممكن نلقاو هنا 100 ممكن نلقاو 1000 يعني 1 جيجا. وهنا نفس الشيء بالنسبه للتي بالنسبه للبيرتور سادي ممكن نلقاو 100 ممكن نلقاو 1 جيجا. اذا حنا حاولنا هنا باش نديرو مقارنه ساشون بان لا بوند باسونت نحاولوا نخليوها هنا فيكس 10 ميجا بيت باغ سكوند فيهم كلهم، اوكي. وشنو الاختلاف فين كاين بالنسبه للمسافه ديال يمكن ينقلوا فيها لانفورماسيون. اذا كابل كواكسيال كما قلنا دي باز 2
إذا هذا لا لونغور ماكس باش يوصل 500 متر، هنا 186 متر. بالنسبة للبير توصادي سوا يو تي بي أو لا اف تي بي أو لا اس تي بي لا ميم شوز، كلهم دونك 100 متر، يعني لا لونغور الطول ديال الخيط ما يمكنش تيباسي 100 متر. يعني باش تربط جوج ديال لي ماشين، الا كانت هذيك المسافه كتربط اللي غادي يكون عندك ما بين هذيك لي دو زورديناتور اكثر من 100 متر، اذا ما يمكنش، خاصك ضروري دير واحد السويتش باش يمكن لك تامبليفي لو سينيال، لان اكثر من 100 متر السينيال تيضعف. اوكي. اذا مثلا نفترضوا عندك انت في داركم، مثلا في الدار عندك في البريمير ايطاج عندك ان اورديناتور، في الدوزيام ايطاج عندك ان دوزيام اورديناتور، بغيتي دير انت واحد الكابل بيناتهم ديال الريزو، اذا غتحسب المسافه اللي كاينه من البيسي الاول حتى البيسي الثاني اللي كاين في لوطر ايطاج. الا كانت المسافه عبرتيها بالمتر ولقيتي اكثر من 100 متر، اذا هنا راه السينيال بلا ما تمحن، لان السينيال غادي يوصل ما غيوصلش لك، ولا غيوصل ضعيف واحد الدرجه كبيره. اذا الماكسيموم هو 100 متر، قل من 100 متر يا با دو بروبليم، السينيال تيبقى عادي مزيان، ما كاين حتى شي مشكل. نظن واضح. بالنسبه لي فيبر اوبتيك ملتي مود كما قلنا، هادو اللي كيتستعملوا في لي ريزو لوكو، اذا المسافه اللي كنقدروا نوصلوا ليها في لونغور ماكس وهي 2000 متر، بمعنى 2000 متر. اوكي. بالنسبه للنوع الاخير اللي شفنا ديال لي كابل فيبر اوبتيك اللي هو مونومون، اللي قلنا سريع وكيمشي لمسافه طويله، دونك كنوصلوا حتى ل 25000، يعني الطول ديال الكابل يقدر يوصل ل 25000 متر. 25000 متر لانفورماسيون توصل سان اوكان بروبليم. Voilà, donc c'était un récapitulatif, si vous voulez, des différents types de câbles. Donc غادي نشوفوا دابا لي ترانسميسيون يعني سون فيل اللي ما كنستعملوش فيهم لي كابل. الوغ اللي كنكونوا موجات، تكون عباره على موجات بحال الشكل ديال الانفراروج او لا البلوتوث او لا الويفي. اذا هنا ما بين دو ماشين ما تيكونش عندنا خيط، ولكن هذوك الموجات ولا هذوك لي زانفورماسيون تيمشيو عباره على موجات في الجو. اوكي. دونك كيتسموا دي زوند. اوكي. وكاين عندنا انواع كما قلنا الانفراروج، بلوتوث، الويفي، ويماكس. دونك كاين بليزيور تكنولوجي سون فيل. Alors, un réseau sans fil standard fonctionne pratiquement comme un réseau câblé. إذا نورمالمون فونكسيون راه بحال يعني بحال خدمتي بالسون فيل بحال خدمتي بالكابل تقريبا، الريزو راه تيبقى نفس الفونكسيونمون ديال الريزو. الوغ غير الاختلاف une carte réseau sans fil dotée d'un émetteur récepteur périphérique transmettant et recevant des signaux analogiques et numériques qui est installé dans chaque ordinateur. اذا غير بالنسبه ملي كنبغيو نستعملوا واحد يعني ترانسميسيون سون فيل، اذا ضروري من هذاك لا كارت ريزو تيكون عندها واحد لونتين اوكي اللي غيكون ايميتور، وبيسي الاخر غادي يكون عنده كارت ريزو افيك اونتين كي فا جوي لو رول ايميتور ريسيبتور، يعني كيستقبل و ميم طون كيرسل، مستقبل ومرسل او ميم طون في لي دو. اذا هذوك لي زونتين هما اللي غيبقاو يرسلوا ويستقبلوا الموجات ما بين دو زورديناتور. L'utilisateur communique avec le réseau comme s'il s'agit d'un ordinateur câblé. اذا انت ملي كتكون خدام في الريزو عادي كتحس بحال خدام ما بين دو زورديناتور، بحال بيناتهم كابل، في حين ان ما بيناتهم حتى شي كابل، بيناتهم غير هذاك كيمشيو كيتبادلوا المعلومات غير بهذوك لي زوند كما قلنا غاديو. Il existe deux techniques courantes de transmission sans fil pour un réseau local, la transmission infrarouge et la transmission radio à bande étroite. إذا بالنسبة للانفورماتيك في الريزو لوكال ممكن نستعملوا نورمالمون سوا يعني لا ترانسميسيون انفراروج او لا نستعملوا ترانسميسيون راديو à bande étroite تيل كو البلوتوث او لا الويفي. اذا غنبداو نشوفوا شنو الفرق بينات هاد لي دو تيب دو ترانسميسيون اللي كاينين. الانفراروج كنظن كتعرفوها في التليفون عندكم، مثلا نصيفطوا واحد ليماج من ولا واحد الفيشي من تليفون لتليفون، واحد الصوره مثلا من تليفون لتليفون، يمكن تستعملوا الانفراروج. ولكن الانفراروج الديفو ديالو هو انه كيكون المسافه خصها تكون قريبه ما بين هذوك التليفونات، يعني يكون وما يكونش شي حاجز بيناتهم. وغنشوفوا لي زافونتاج ولي زانكونفينيون ديال الانفراروج، ولا اون جينيرال الانفراروج عندها بزاف ديال زانكونفينيون، وهذا علاش ما كنستعملوهاش يعني في لي ريزو لوكو bien sûr لان فيها دي بروبليم. on va voir. Donc, cette technique fait appel à un faisceau de lumière infrarouge pour transporter les données entre les périphériques.
il ne doit y avoir aucun obstacle entre l'émetteur et le récepteur. إذا المشكل الأول هو ما خصوش يكون obstacle ما بين l'émetteur وما بين الrécepteur، ما خصوش يكون واحد الحاجز، مثلًا نفترضوا نجح واحد الحائط ما بين l'émetteur والrécepteur، كاين حائط ولا أنت جيتي وقفتي ما بين هذوك l'émetteur والrécepteur، أنت غتكون حاجز ديال لا transmission. إذا هو هاد الانفراروج ما كيستحملش يكون واحد l'obstacle ما بين l'émetteur والrécepteur. En effet, tout objet qui bloque le signal infrarouge empêche la communication de s'établir. إذا أي حاجز غادي يمنع la communication باش تكون ما بين l'émetteur et le récepteur. Ces systèmes doivent générer des signaux forts car les signaux de transmission faibles sont sensibles aux interférences des sources lumineuses telles que les fenêtres. إذا هاد السيستيم خاص ضروري ما يستعمل واحد السينيال مجهد فور. علاش؟ لان الا كان لو سينيال ضعيف تيمكن مثلا حليتي غير شرجم دخل هذاك الضوء ديال الشمس يعني دو سوليي، وكتعرفوا الضوء ديال لا ليميير دو سوليي فيها ديجا الانفراروج، فيها الاشعه تحت البنفسجيه. هذيك الاشعه اللي كتكون في الضوء ديال لا ليميير ديال الشمس يمكن تاثر على هذيك لا ترانسميسيون ما بين ليميتور والريسبتور. لهذا باش تكون هاد لا ترانسميسيون مزيان خاصها تكون هذاك ليميتور والريسبتور خص يكون عندنا واحد السينيال اللي هو فور. الا كان فيبل راه قلنا غير لا كان غيشارجا محلول ولا شي حاجه غيأثر لينا على هذيك لا ترانسميسيون. اذا كما لاحظتوا la transmission infrarouge elle présente beaucoup de problèmes. C'est pour ça donc voilà, donc il est limité pour le moment pour les utilisations quotidiennes, pour par exemple les télécommandes, voilà, pour voilà, mettre en marche une télévision etc. اذا الانفراروج دابا حاليا ما كنستعملوهاش في الريزو بزاف. الاستعمالات ديالها كتعرفوا مثلا في التيليكوموند مثلا باش كتشعلوا التلفازه وكتطفيو التلفازه وكتقلبوا القنوات. اذا هذيك التيليكوموند باش كتخدم باش بالانفراروج، اوكي بالانفراروج. ممكن تستعملوها بهذا الشكل. اذا لاحظتوا مثلا التلفازه اذا كانت المسافه قريبه با بروبليم، ولكن مشيتي لبيت اخر وركتيها التيليكوموند راه ما غاديش تفونكسيوني التلفازه لان كاين دي زوبستاكل. دونك ما خصوش يكون واحد لوبستاكل ما بين التيليكوموند مثلا وما بين التلفازه. ولكن باش نستعملوها بالنسبه لي ماشين في ترانسميسيون كما قلت لكم كاين مشكل ديال لي زوبستاكل، كاين مشكل ديال لي زانترفيرونس بيان سور دو ليميير يعني اكسترن اكسيتيرا. غادي ندوزو للنوع الآخر ديال الترانسميسيون راديو بوند إتخوات كما قلنا بحال الشكل ديال البلوتوث بحال. ولكن البلوتوث حتى هو المشكل ديالو البلوتوث كتعرفوا خصها تكون المسافة قريبة ما بين ليميتور والريسيبتور، يعني ما يمكنش نمشي واحد المسافة بعيدة. مي أون جينيرال بالنسبة لي زورديناتور يعني في لي ريزو كنستعملوا يعني هاد لي زوند راديو إتخوات يعني 2400 جيجا هرتز pour la transmission ديال لي سينيو في الواي فاي. دونك الواي فاي هو اللي كيتستعمل بزاف راه كتعرفوا نتوما ديجا دابا الواي فاي. l'émetteur et le récepteur doivent être réglés sur une certaine fréquence. اذا خاصهم يكونوا l'émetteur والريسبتور يكونوا في نفس لا فريكونس، خدامين بنفس لا فريكونس اللي هي اون جينيرال بالنسبه للواي فاي 2400 جيجا هرتز. La transmission radio à bande étroite ne nécessite pas de visibilité entre l'émetteur et le récepteur. إذا ماشي ضروري l'émetteur والريسبتور يكونوا مقابلين مع بعضياتهم. يقدر تكون مثلا الواي فاي ما كاينش مشكل، يقدر تكون ليطاج الاولى ومع ليطاج الثانيه واخا كاينه الضاله بيناتهم، كاين واحد الحيط ولا واحد الضاله ما بين l'émetteur والريسبتور تي فونكسيوني. اذا الواي فاي ما تاثرش عليه لي زوبستاكل، يا با دو بروبليم. Toutefois, cette technique est sujet aux interférences provenant des objets métalliques. ولكن إلا كان عندنا bien sûr des objets métalliques يمكن يأثروا شي حاجة حديدية يمكن تأثر على هذيك les ondes Wi-Fi. OK. Donc, la transmission radio à bande étroite est un service nécessitant un abonnement. Voilà, l'utilisateur paye un droit d'utilisation etc. فوالا تنظن واضح. دونك وصلنا كملنا يعني لي كابل، كملنا بيان سور لو ترانسميسيون سون فيل. دونك وصلنا للبارتي اللي هي غادي نشوفوا فيها سكون ابيل لي كوش اوزي، لي 7 كوش دي موديل اوزي اي لي 4 كوش دي موديل تي سي بي اي بي، وبقى لينا بيان سور لادريساج. دونك بور تيرميني ان شاء الله هاد الكور. دونك جيسبر تكونوا خديتوا استفدتوا بيان سور في لي دو سيونس دوجوردي. Donc, حاولوا تاخذوا les notes, ok, صمتوا les vidéos مزيان, prenez des notes, voilà. S'il y a un problème, donc vous pouvez me poser bien sûr les questions, voilà.
bien sûr, au niveau de notre groupe, bien sûr, WhatsApp. Pas de problème, donc je peux répondre à n'importe quelle question pour cette partie. Voilà, donc merci pour votre attention et à la prochaine fois, Inch'Allah.